السلام عليكم. جيتكم فيديو جديد بالنسبة للموديول ديال الماركتينغ ولو ماركتينغ استراتيجيك. غنبداو دابا بالماركتينغ ولي كونسيبت دو باز. غنشوفو الديفينيسيون ديال الماركتينغ. قالك اونصومبل ديال لي زاكسيون، يعني مجموعة من الوسائل عندهم واحد الهدف، التحليل ديال لو مارشي بريزون يعني اكتويل ولا بوتونسيال محتمل ديال واحد السلع ولا خدمات. قالك ميتر اون اوفر يعني الوسائل اللي غيمكنونا باش نرضيو لا دوموند ولا ستيمولي يعني نعرفوها. قالك لو ماركتينغ ا كوم اوبجيكتيف لا كرياسيون يعني الخلق، لا كونسيرفاسيون الحفاظ ولا التطوير ديال لا كليونتيل ديال واحد الشركه. بالنسبه قالك لو بوزوان لو ديزير، لو ماركتينغ تروف سا جوستيفيكاسيون دون لا ديفيرسيتي يعني اختلاف ديال لي بوزوان اي ديزير ديال البشريه. بالنسبه للديفينيسيون قالك لو بوزوان اي اون نيسيسيتي يعني واحد الضروره. قالك لو ديزير هو واحد لا فاصون اغريابل بوغ ريبوندر او بوزوان يعني واحد الطريقه مثاليه باش نجاوبو على لي بوزوان ديالنا. واحد ليكزامبل ديال البوزوان قالك موين دو ترونسبور. بالنسبه للديزير قالك الجاغوار كوم ان موين دو ترونسبور. غنشوفو لي 5 تيب دو بوزوان. عندنا لي بوزوان اكسبريمي اللي كنعبروا عليهم، لي بوزوان ريال يعني حقيقيين سو كو لا بيرسون فو اكسبريمي يعني هو كيعبر عليهم، لي بوزوان لاطون يعني كاشي ميمكنناش نعرفوهم. قالك لي بوزوان ايماجينير بحال لو غيف واحد الحلم، لو بوزوان بروفون معمق سو كي موتيف سكريتمون. بالنسبه ليكزامبل دون لوردر يعني كنمشيو بلوردر ديال لي بوزوان. بالنسبه لي 5 تيب عندنا بوزوان دان بونطالون، ان بونطالون اون كوير. عندنا on ne peut pas deviner car il est caché, Yves Saint Laurent, être distingué. دابا غادي نشوفو لو ماركتينغ استراتيجيك. عندنا الديفينيسيون قالك لو ماركتينغ استراتيجيك كيجمع لنا لونسومبل ديال التقنيات اللي كنستعملوهم باش نديرو التحليل ديال لو مارشي اللي كتكون فيه الشركه كتطور. قالك اي اناليز انترن يعني داخل الشركه او اكسترن hors l'entreprise. قالك on peut utiliser les matrices d'analyse telles que PESTEL, l'analyse des 5 forces concurrentielles يعني التحليل ديال الخمسة القوى المنافسة. Porter, étude de macro-environnement de l'entreprise et les influences externes potentielles يعني كندرسو الماكرو انفيرونمون عفوا ديال الشركة والتأثيرات اكسترن الخارجية المحتملة. بالنسبة للسووت قالك ليتود دي فورس اي فيبليس يعني نقاط القوة والضعف بالنسبة للشركة. فاس او زوبورتينيتي يعني الفرص والتهديدات لي او مارشي سيبل يعني المارشي السوق المستهدف. كاك لا ماتريس بي سي جي، لا ماتريس دو ماكينسي، ماتريس ارتور، اوتيل ديد على ديسيزيون يعني اتخاذ القرار، اي لو بيلوتاج يعني لا كوندويت دي زاكتيفيتي يعني انشطة الشركة من خلال المردودية ديالها. قالك لا ميثود دو ماركتينغ سون ان موين pour définir une stratégie de communication d'un produit d'une marque. قالك هاد يعني الطريقة ديال التسويق واحد الوسيلة باش نحددو واحد استراتيجي ديال التواصل ديال واحد البرودوي منتوج ولا واحد لا مارك. لا بوليتيك هي قالك انصومبل دو ديسيزيون يعني مجموعة من القرارات، واحد القوانين دو كوندويت ادوبتي يعني كنستعملوها مسبقا pour une certaine يعني لواحد الوقت معين une certaine période de temps pour atteindre plusieurs باش نوصلو لواحد لي plusieurs يعني مجموعة من الأهداف شاملة. لا استراتيجي هي ensemble de moyens d'action كنستعملوهم utiliser conjointement باش نوصلو plusieurs objectifs mais il se distingue d'une politique par le fait qu'il est يعني هي كتختلف واحد البوليتيك par le fait qu'il est conflictuel en ce sens il se dirige contre certains adversaires. Avec le plan liste d'actions précises assorties de leur date, le coût, description des moyens matériels qu'il existe souvent aussi de la désignation de leurs responsables. Quelque la démarche marketing, la marketing étude comprendre يعني كندرسو كنعرفو l'environnement ديال الشركة interne au sein de l'entreprise, externe hors de l'entreprise. Donc il s'agit d'étudier cet environnement كندرسو هذا المحيط اترافير عن طريق واحد الوسائل ديال التسويق اون في باش نوصلوا لواحد الدياغنوستيك يعني التحليل ديال لونتربريز
والانفيرونمون ديالها انترن اي اكسترن. بالنسبه لا ديفينيسيون ديال اجير ابليكي يعني كنطبقوا واحد لا استراتيجي اترافير لي فاريابل دو ماركتينغ ميكس، يعني كنستعملوا لو ماركتينغ ميكس فهاد لا فاز ابلي اوسي لي 4 بي، يعني برودوي المنتوج، لو بري هو الثمن، بلاص يعني لوندغوا اون فا ديستريبيي لو برودوي، لا بروموسيون هي التخفيض، لا كومونيكاسيون هي وسائل التواصل اللي كنستعملو باش نوصلوا البرودوي للكليون. هكذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو بالنسبه للموديل ديال الماركتينغ وماركتينغ استراتيجيك، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.